خلوفي زهره، انا من مواليد لاله ميمونة مع 1954. احنا هاد الارض من نهار اللي خلقنا وهاد الارض عارفينها ديال عبد الله الهيطوط. كانت قامت دعوه ما بيننا وبين الجماعه وديك الدعوة تحققت في صالح الهيطوط، ولكن بعد ذلك ملي مشينا حنا نطلبوا حقنا ما لقينا حتى شي حق، ما لقينا حتى شي اذن صاغيه اللي غتصنتنا وتسمع لنا. مشينا للولاية، مشينا اولا المحكمة الابتدائية ما دارت لنا والو، مشينا للولاية ما كاين حتى شي حاجة، مشينا للرباط، مشينا للدرك الملكي، طرقنا جميع الابواب لا كتابيا ولا شفويا، ولكن لحد الساعة ما كاين حتى شي حاجة. ودابا حنا تنطلبوا من جميع المسؤولين ينصفونا ويقلبوا فينا، لان حنا ماشي بوحديتنا، كاين ارامل، كاين يتامى، كاين عجزه، كاين المراة اللي واصله 70 عام و80 عام وجالسه تتموت بالجوع، كاين ارامل اللي عندها 6 الاولاد و7 الاولاد وما صايبه ما تاكل، ما صايبه حتى فين تسكن، حتى محل السكنة ما عندهاش. وحنا بلادنا تنشوفوها تتمشي قدامنا، ولكن ما لقينا حتى شي حد ينصفنا. وتنطلبوا الانصاف من جلاله الملك ومن الاسرة العلوية ومن جميع المسؤولين ديال البلاد، تنطلبوا منهم الانصاف. حنا ما طالبين شي حاجة اللي ماشي ديالنا، طالبين حنا حقنا فقط.